50. حقيبة 40 حقي... وكرسي. نعم. من يشتري؟ حيدر أنت. السلام عليكم. مم. أنا أنا مشتري. حسنا، أنت مشتري. ماذا تشتري يا أحمد يا حيدر؟ ماذا تريد أن تشتري؟ حقيبة وكرسي. حقيبة وكرسي. حسنا. نعم، اسأل من البائع كم قيمة الحقيبة يا مشاعل؟ حقيبة. لا، حيدر أنت آه، اسأل. حيدر اسأل كم قيمة الحقيبة. كم قيمة الحقيبة؟ حقيبة 50 ريال. حسنا. وكم قيمتها الكرسي؟ كرسي 40 ريال. كم تدفع الآن يا حيدر؟ 50 و40. كم؟ كرسي مهم. آه، كرسي 20. 20. تريد أن تدفع 40 للحقيبة و20 للكرسي. باقي حقيبة مهم. 10. وكرسي الباقي مهم. آه، عش... آه، كم باقي 10. للكرسي؟ هو 10. هو دفع 20 للكرسي. كم باقي للكرسي؟ 10 ريال. 20 باقي للكرسي. حسنا يا مشاعل، أنا أريد أن أشتري نظارة. بكم النظارة؟ نعم. بكم نظارة؟ أنا أريد أن أشتري نظارة. بكم نظارة؟ آه، آه، هذا رقم 80 ريال. النظارة ب80 ريالا. عندي. خذي 50 ريالا. كم باقي؟ 30 ريال. حسنا. وأنت يا حيدر الآن أنت بائع، ومشاعل أنت تشترين من حيدر. ماذا تشترين؟ أنا أريد ماذا؟ آه، أنا أريد مهم. الحقيبة والحذاء مهم. والنظارة. تريدين الحقيبة والحذاء والنظارة. حسنا. اسألي حيدر بكم حقيبة؟ بكم حقيبة؟ حقيبة لك يا حيدر. حقيبة 50. 50 ريالا. وحذاء حذاء ب60 ريالا. نعم. والنظارة. كم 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 لا أسمع صوتك. كم نظارة؟ نعم، بكم آم، نظارة؟ 80 ريال. مم. خذي. مهم. خذ. للولد آه، نقول خذ، للبنت نقول خذي. خذ خذ. للولد. نعم، وخذي للبنت. أنت تقولين للحيدر. حيدر ولد. ماذا تقولين؟ خذ أو خذي؟ ماذا تقولين؟ خذ أو خذي؟ خذ. خذ. أحسنت. نعم، خذ كم؟ أوكي. خذ 800 200. ريال. مم. ريالا. 200 ريال. باقي خذ 200 ريال. अब हैदर ने आपको 200. वापिस करने हैं. باقي 10. صح يا حيدر؟ مم.
باقي 10. هذا 60 وهذا 50 يعني 110. وهذا 80 يعني 190. باقي 10. أعطيه باقي 10 يا حيدر. وأنا أريد أشتري من حيدر قلم نعم نعم حيدر. الحين أنا أريد أن أشتري قلم وساعة. قلم لا أسمع صوتك يا حيدر. قلم 20 ريال وساعة 60 ريال. الساعة 60 ريال أو 70 ريال؟ الساعة 60 أو 70؟ 60. 60 تخفيض. هذا 60 وهذا 70. كم ساعة؟ نعم نعم 70. 70 ريال. حسنا أنا خذ 50 ريالا. خذ 50 ريال. كم الباقي؟ 40. 40 باقي. حسنا خذ 40 ريال أيضا. أحسنتم ممتازين.